من بعد يومين من انقلاب الصخيرات تم إعدام 10 ضباط من قبل أوفقير أمام الملك الحسن الثاني. اليوم جيت ندير إعادة تحقيق في هذه القضية، واش هاد 10 كاملين مرتين مع بابو او لا كانوا مظلومين وهما ابرياء، ولا غير اوفقير استغل السلطة اللي عطاه الملك ودار داكشي اللي بغى وعدمهم حيت خاف ليه يشكلوا ليه خطر في داكشي اللي كان ناوي يدير. الموضوع ديال هاد الضباط ما تسلطش عليه الضوء بزاف كما تسلط على الاحداث الصخيرات. في هاد الفيديو غنعاود ندير اعاده تحقيق ديال هاد الضباط والتحركات ديالهم اثناء الانقلاب، ونشوف واش بصح داروا يديهم مع بابو ووافقوا على الانقلاب او تعدموا مظلومين. كملوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا الحقيقة، وما تنساوش تدعموني باش نواصل معكم فيديوهات جداد. يلا معايا نبداو الموضوع ديالنا. كلنا كنعرفوا ان انقلاب الصخيرات.